دلوقتي لما انت تعملي لي انفايت لبيج اسمها مش عارف ايه مايكرو بليدنج، انا اصلا ما اعرفش يعني ايه مايكرو بليدنج، ولما دورت لقيت ان هو موضوع للحواجب، للبنات بيعملوا حاجه في حواجبهم بالتاتو باين، ولا مش عارف بيعملوا ايه. المهم انا هفيدك بايه؟ انا هفيدك بايه في الصفحه دي؟ يعني لما انا ادخل انا هشترك انا هعمل ايه؟ انا مش عايز اعمل حواجب، انا مش محتاج اعمل حواجب حاليا يعني. قدام ممكن افكر في الموضوع ده، بس دلوقتي انا مش محتاج اعمل حواجب. انا اعمل ايه؟ وبعدين انا الحاجه الوحيده المايكرو اللي اعرفها هي الميكروويف، مفيد بصراحه وبينفعني. مش مهم اي مايكرو تاني في حياتي، انا يهمني الميكروويف بس. انا مش عارف هتستفيدي ايه لما تعملي لي انفيتيشن. هقول لصحباتي مثلا يعني؟ مش عارف احنا هنعمل ايه. او هشير من عندك مثلا؟ طب انا لو عملت شير من عندك من على البيج مثلا، الناس تقول عليا ايه يعني؟ نرجو انك تتفهمي الموضوع، تتقبلي ان انا مش هقدر اعمل لايك للبيج دي.